سلام عمل أعلم زلهم منيريني ولا تخطلتي كم يتخونوا أنا سكاري مسكن دحاني بنا لافلحنا إنا حرس كرينا خيدنا أقعد أم خوين تقل بحال أو تحفتخا أم نخفتخا بحال مالتيو تحفتخا أم نخفتخا مالت بقى أمني مالتيو أنا دقة حفتيك فوت معهات يعني قال زي أخا قال عباي سيستري مالتيو قال عباي قال بخري جزان سيستري كذا أيزي نا ويلكم بيبي جزء أخيتنا أنا حرية وليدا ديكور بديكور غير أنا محاستا قلمنا من قطعم هين أنا كنت تقدم مني أي خد كي قال زرو كم دي مسهل جزء قال فتحي لهم يوم ودم أذنا بيبو واي إن يبلوكم مفتي بالناس ديالها أو ذيك عادلي أنا زون قالوا تسيلو من الأرض اللي قال مالتنا بتعمي دسلول بتعمي دسلول رقمه زرو نيم بحقي بقاس دخول بقى انتي لا ولا خوتي ديا مسوي لكم ني سلام مالتي سلواي نعنا نقول حفتي ولد لما اكيد نقول منامن دياس ايش قال لي لا تنقل الله لبلا ودحريو جاني ليا انت خير خلفت جزا كده أي خديل خيت أبين قال بتعمي قال حفتي وحياة قال جزء نعرسو ندعي سواء يكون بعلم يكون حد لو سواء كمثلني بتعمي جزء أوريها تقبلك لبها خفتها تقبلك أنا كن بزح إني حقي نبي سو قال تحت تجرني إني مثلني وكان نبي سو بزح وسي زحاب بيني كم بتموا قال تحتينا بزح سيا خدي قال ولا نسلم لالتا حاتني نوزا ديت حواس كلام من لالتا مالتي تدري لا يحسب بيت قرطة بالله هايدي خوينو فاني دونجي شعور بكاس بلاس غير اللي ما بالتحميل يقف سالم قلم عادي بالتحميل كرسة قدس المقص سلام قدس ودوز كوكا وكذا لا سوف يدو هذا عيني تقطم وين تحلفنا كل مرة بس ما بايدوي جزاك سيفك صبوا جزاك كذا أنا هلو خير كذا هلو ومقفي خوين كذا منامن عليك وبس بتحاول تكمل كذا كذا لازم حتى لو كنا ما يسالون مالتي جزا سلي هلو مالتي يا حساسي جزا سلي هلو كا أيفون جزا أتحزا جزا نفسيت كمي تعيني كمست جزا حرفة كذا كنقبل جوي مالتي والحفلة اللي ما هي مالتي أدرس مالتي كمي من لكم بسرعة حاجة مالتي في شخطاء كم بيبي بقص كم هناك أصل زخونة تيخون قالوا بس كل بالعكس لك حفتي بيدو بايدو يجافني لبلاجر تعال حان واي توصل حاجة تسقط لحظة على البر ما بقص بقى يا حكي جزء أخصص بقى حمدي بقى الحين بقى بشار واو بيت لو جزء خير كلام جزء بيزنس لحسن خدمة